السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو هذا نحاولوا نطرقوا الفهرس اللي كيتسمى بالفرونسي لا تابل دو ماتيير. دونك الورد كيفاش كيخدم في هذه المساله هذه سيكو قبل ما نقولوا له اعطينا لا تابل دو ماتيير ولا الفهرس خصنا نكونوا موجدين العناوين. هو كيعتمد على العناوين. الوغ كيما شفنا في الحصه في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نديروا العناوين اللي كنديروهم هما في الجروب ديال لي ستيل في المجموعه ديال لي ستيل. اوكي. دونك اول مرحله خصنا نحدو العناوين. فوالا دونك غنمشيو دونك ها هو في لي ستيل دونك هادشي في اونغلي اكوي. الوغ فوالا دونك لي ستيل دونك هذا عنوان رئيسي. دونك غنمشي لي ستيل فوالا كوم سا. فوالا نقلب على عنوان ها هو تيتر. فوالا دونك هذا عنوان رئيسي. تري بيان. الوغ pour les autres introduction histoire produit دونك هادو عنوان من الدرجه الاولى. دونك غنمشي نرجع لي ستيل وغادي نقول له هادو غتحطهم عناوين من الدرجه الاولى. انتروداكسيون نمشي لي ستيل اللي قلنا هي في اونغلي اكوي. دونك غنمشي فوالا تيتر 1 هاي فوالا تيتر 1 تري بيان. دونك دو ميم pour histoire هي titre 1 voilà produit titre 1. هاد الدوكيمون راه هو اللي عندكم هو اللي فايت خدمنا به دونك سي لو ميم اللي خدمنا به في لي ستيل دونك سي لو ميم غتاخدو هاد الفيشي هذا. الوغ وصلنا دابا لهادي 3.1 يعني 3 يعني هذا عنوان فرعي سكوندير دونك تابع للطروا. دونك هذا تيتر 2 غيكون عنوان من الدرجه الثانيه. دونك غنكليكي فيه وغنمشي لهنا ندير تيتر 2 فوالا. دو ميم حتى بالنسبة لي زورديناتور 3.2 حتى هي عنوان تابع لثلاثة عنوان فرعي. دونك تيتر 2 فوالا. دونك دابا دونك كملت التحضير. دونك التحضير ديال العناوين هما واجدين. دونك دابا بقى لي نقول الوورد جينيري ولا عطيني لا طابل دو ماتيير ديال هاد الدوكيمون اللي عندي. فوالا دونك غنمشي لافا هنايا دونك غندير دي زونطخي ولا نمشي لاباج سويفونت. دونك بون باش نربحو الوقت. فوالا فوالا جو سوي دون لا دوزيام باج ها هي يعني فيها. الوغ بور لا طابل دو ماتيير ولا الفهرس فين كتخدم كتخدم فين في ريفيرونس اونغلي ريفيرونس اونغلي ريفيرونس. دونك نمشي لأونغلي ريفيرونس فوالا ها هو. دونك فيه طابل دو ماتيير فيه نوت دو باج للإحالة فيه لا ريشيرش دونك فيه بزاف على حساب لي فيرسيون ديال الوورد. دونك حنا هنا اللي كيهمنا في هاد الحصة هادي هو لا طابل دو ماتيير مع الإحالة حنا غنشوفو من بعد. الوغ بور لا طابل دو ماتيير دونك غنمشي لهنايا ها هي طابل دو ماتيير ها هي الفهرس. غنقول له عندي بزاف ديال الأشكال دونك غنخدم بالأولى باغ ديفو. فوالا لا طابل دو ماتيير ها هي فوالا ها هو عطاني لا طابل دو ماتيير. دونك نعاود العملية قلنا فوالا غنمشي لريفيرونس. دونك كنت في اكوي كنت هنا في اكوي دابا غنمشي لريفيرونس اونغلي ريفيرونس فوالا ونمشي للمجموعة الأولى طابل دو ماتيير ها هي طابل دو ماتيير فوالا ها هي لا طابل دو ماتيير لا جينيري. اوكي. دونك علاش كتصح لا طابل دو ماتيير كتصح لا طابل دو ماتيير اول حاجه باش يمكن لي نافيغي في الدوكيمون ديالي باش يمشي لي باج. مثلا عندي ان دوكيمون فيه 200 300 600 الف باج وبغيت نمشي لواحد العنوان ها هي كيقولها ليا كليكي بليس كونترول بليس كليكي. غندير كونترول لا توش كونترول اللي في الكلافي ها هو لاحظتو ها هو الكورسور تبدل. دونك غنكليكي غيديني العنوان انتروداكسيون ها باردون. دونك نعاودو العمليه فوالا دونك كونترول فوالا هاي يعني الانتروداكسيون فوالا. دونك كوم سا يمكن لي نافيغي. دونك هادي وحده. دوزيام شوز هي يمكن لي نبدل في العناوين يعني اما نبدل في لاباج ديالهم ولا نبدل في المحتوى ديالهم. اوكي بحال دابا هادي غنسميها دونك ماشي برودوي غنسميها نابورت كوا ندير كونتيتي مثلا كونتيتي مثلا بون ماشي فين كونتيتي فوالا فوالا نصلحو هادي l'accent quantité alors qu'est-ce qu'il a quantité voilà très bien هي quantité. دونك هذا بدلت العنوان دونك ça veut dire
العنوان تبدل. دونك سا فو دير حتى في لا طابل دو ماتيير خصو يتبدل. ها هي مازال عندي برودوي. دونك كومون جو في فيغ؟ دونك كنكليكي هنايا فوالا وغنقول له ميتر اجور لا طابل دو ماتيير، يعني حدث لا طابل دو ماتيير. غنقول له هنا من الأحسن بقاو تقولوا له ميتر توت لا طابل، يعني كيف ما كان شونجمون يدارو ماشي غير نيميروطاسيون، حيت هنا في الأولى ميتر اجور لي نيميرو دو باج اونيكمون، يعني غير هاد الترقيم اللي هنا. أنا غنقول له حدد ليا كلشي، يعني إلا كاين شي تغيير حتى في المحتوى د العنوان. هاهي فوالا لاحظتوا هاهي ولات كونتيتي. أوكي دونك نعاودو العملية، فوالا نعاودوها نانولي هادي فوالا. دونك كيما قلنا دونك هنا جي شونجي في العنوان رديتو كونتيتي. دونك خصني لو ميم نديرو فوالا جانا تيليفون فوالا. دونك لا ميم شوز غادي نديرها هنا في لا طابل دو ماتيير. اوكي دونك لا ميم شوز غندير في لا طابل دو ماتيير. تري بيان دونك غنمشي ميتر اجور لا طابل دو ماتيير. قلنا ميتر اجور لا طابل دو ماتيير، غنقولو ميتر اجور توت لا طابل. فوالا ها هو الشونجمون تاع. دونك هادي وحدة. دوزيامون غنشوفو التغيير في الصفحات، يعني إلا تغير واحد العنوان مشى من صفحة لصفحة. دونك هنا غادي نجي لهنا مثلا قبل من هادي فوالا هنا فوالا وغادي نبدل لاباج ندير انسيرسيون سو دو باج فوالا. دونك فوالا لاحظوا هنا ولات عندي لي ستيل. دونك هنايا في لا بروميير باج، لا دوزيام باج فيها هادشي كونتيتي لي ليفغ لي زورديناتور فوالا و لا طابل دو ماتيير. دونك هنا في لا طابل دو ماتيير إلا لاحظتو ما تبدلش الترقيم ديال كونتيتي. كونتيتي ما بقاتش في لاباج اون، ولا فين ولا هاهي حيت لاباج هاهي. نحاول نصغر شويه باش تبان لكم باردون اكسكوزي موا فوالا. هاهي لاحظتو دابا دونك عندي ها لاباج الاولى ها هي، ها لاباج الثانيه. اوكي دونك العنوان كونتيتي فين ولا في لاباج دو فوالا. دونك فوالا دونك شنو غادي ندير؟ غنمشي لا طابل دو ماتيير هنايا ونكليكي فيها ونقول له ميتر اجور توت لا طابل فوالا ميتر اجور توت لا طابل اي فوالا هاهي ولات هنا دو فوالا. دونك هاد العناوين ولاو في لاباج دو. اوكي دونك شنو هي الفكرة؟ هو فين ما وقع لي شي تغيير فوالا في الدوكيمون ديالي فوالا شنو كنمشي ندير؟ كنمشي ميتر اجور توت لا طابل وكنقول له ميتر اجور توت لا طابل اي فوالا. اوكي دونك باش نختمو هاد الفيديو هذا دونك غنديرو دابا هذا الإحالة. دونك الإحالات هما كيتخدمو في لي ريفيرونس. دونك غنمشي لا بوزيسيون فين بغيت ندير الإحالة مثلا هنا قدام إستواغ نمشي لريفيرونس ها هي نوت دو با دو باج ريفيرونس نوت دو با دو باج. دونك غنسيريها انسير اون نوت دو با دو باج ها هي فوالا ها هي دايرها هنايا. مثلا غادي ندير www.imi.ac.ma مثلا هذا الموقع هذا هو اللي خديت منه هذاك العنوان ولا هذاك المحتوى. اوكي دونك لاحظوا ها هي زادت عندي هنا ها هي ملي كنمشي لها كنحط هذا الكرسور كيقول لي شنو هي هذيك الإحالة. دو ميم حتى هنايا في الإحالة كنمشي كندير عليها دوبل كليك وكيديني الإحالة ديالي. اوكي دونك هادو هما الإحالات. عندي اون شوز في العربية خصني تمشي ليا على اليمين ادغوات. الوغ كومون جو في فيغ؟ دونك لو تيكست حالو ساهل كنكليكي فيه وكنرجع لاكوي اكوي وكنقول له الينيومون ادغوات. هاي اليني ادغوات دونك ساهل كيبقى لي في هاد لو تخي هذا دونك هذا كي كندير له كنمشي لو ستيل نورمال حيت كنعرف بان لو ستيل اللي عندي باغ ديفو هو نورمال. كنمشي ستيل نورمال فوالا بوطون droit de la souris كندير موديفي. الوغ في هاد موديفي كنمشي كنقول له غدير لي لالينيومون ادغوات اليني ادغوات هاهو. اوكي وكنفاليدي اي فوالا. اوكي دونك نعاود العملية فوالا. دونك قلنا غنمشي للستيل في اكوي غنمشي للستيل لي ستيل ونمشي لو ستيل نورمال اللي هو عندي باغ ديفو بوطون droit de la souris موديفي بوطون droit de la souris موديفي ونمشي لالينيومون نقولو دي الينيومون ادغوات اي فوالا اي فوالا. كوم سا اون تيرميني هاد البارتي. دونك شكرا للتتبع ديالكم اي بون كوراج.